السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم إخواني في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معانا سورة عظيمة من سور القرآن وهي أحسن القصص. قال الله عز وجل: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. قصة الكريم ابن الكريم يوسف عليه السلام. هذه السورة سورة مكية نزلت على قلب النبي عليه الصلاة والسلام في عام الحزن، من أجل أن تسلي قلب النبي عليه الصلاة والسلام. ومن جمال هذه السورة أن بدايتها رؤيا، وفي وسطها رؤيا، وفي نهايتها تحقيق الرؤيا. وما قرأ مهموم هذه السورة إلا سلي عنه. لقد كانت قصة يوسف عليه السلام من أحسن القصص وأوضحها وأبينها، لما فيها من التنقلات العجيبة من حال إلى حال، ومن محنة إلى محنة، ومن محنة إلى منحة، ومن منحة إلى منة، ومن ذل إلى عز، ومن رق إلى ملك، ومن فرقة وشتات إلى اجتماع وائتلاف، ومن حزن إلى سرور، ومن جدب إلى رخاء. فتبارك من قصها ووضحها وبينها جل وعلا. ما زال العلماء إلى يومنا هذا يستخرجون منها الفوائد والعبر والعظات، كما قال الله: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. تعلمنا سورة يوسف عليه السلام أن الإنسان ينبغي عليه أن يكون قلبه دائما متعلق بالله، راضيا عن الله، ذاكرا دائما منة الله جل وعلا. وهذا هو حال يوسف عليه السلام عند الإغراء: معاذ الله. عند كيد النسوة قال: رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. عند سؤال الفتيان: ذلكما مما علمني ربي. عند الفرج: قد من الله علينا. عند لقاء الأحبة ونهاية القصة: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. تعلمنا سورة يوسف إذا اعترضت لنا فتنة أو معصية أن نلجأ إلى الله عز وجل ونهرب من هذه الفتنة ونفر منها. فيوسف عليه السلام عندما راودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال: معاذ الله. لجأ إلى الله عز وجل ولم يكتف بذلك، بل هرب منها واستبق الباب وقدت قميصه من دبر. مهما بلغت من العلم والدين والعقل فاهرب من الفتن. قال ابن الجوزي رحمه الله: من قارب الفتنة بعدت عنه السلامة، ومن ادعى الصبر وكل إلى نفسه. ثم ماذا حصل بعد ذلك؟ صرف الله عنه هذه الفتنة. قال الله: كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. الفرار الوحيد الذي يفعله الشجعان هو الفرار من المعصية. تعلمنا سورة يوسف عليه السلام أنه كلما زاد علم العبد بالله قلت شكواه إلى المخلوق، ولا يصرفها إلا للخالق تبارك وتعالى. من أجل ذلك هذا هو حال يعقوب عليه السلام مع الله، كان يبث همومه وشكواه إلى الله تبارك وتعالى. قال الله عز وجل عن يعقوب: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. الذي ينفس كربك هو الله، الذي يقضي دينك هو الله، اللي يشفي مريضك هو الله عز وجل. إذا أرهقتك هموم الحياة ومساك منها عظيم الضرر فيمم إلى الله في لهفة وبث الشكاة لرب البشر. تعلمنا سورة يوسف ألا نيأس من روح الله، ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. تعلمنا سورة يوسف
أن المريض سيشفى، وأن الغائب سيعود، وأن الحزين سيفرح، وأن الكرب سيرفع، وأن المظلوم سوف ينتصر. ففي أحلك الظروف نصبر ونحسن الظن بالله عز وجل. يعقوب عليه السلام عندما فقد أولاده قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. إذا اجتمع مع الصبر الجميل حسن الظن برب العالمين أتى الفرج. فعندما حقق الله عز وجل رجاءه وفرج عنه وجمعه بأولاده قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. تعلمنا سورة يوسف عليه السلام أن النفوس الكبيرة تعفو من غير منة ولا عتاب، وهذا هو العفو الجميل. هذا هو الذي حصل مع يوسف عليه السلام مع إخوته عندما أتوا إليه معتذرين، قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال يوسف عليه السلام مباشرة، قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. ومن جمال عفو يوسف عليه السلام أنه نسب هذه المشاكل كلها للشيطان. قال الله عز وجل في نهاية القصة من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. تعلمنا سورة يوسف ألا ننسى الدعوة إلى الله عز وجل، وأن المؤمن كالغيث أينما حل نفع. يوسف عليه السلام وهو في السجن أخذ يدعو أصحابه، قال يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. حتى في السجن لم ينسى الدعوة عليه السلام. الدعوة إلى الله شرف، وأي شرف وظيفة الأنبياء. قال الله في نهاية سورة يوسف قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. على بصيرة بحال المدعو، على بصيرة بما يدعو إليه، على بصيرة بكيفية الدعوة. أنا ومن اتبعني. فإذا كنت من أتباع النبي صلى الله عليه وسلم فأنت داعية إلى الله عز وجل. فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. الإحسان أعلى مراتب الدين، وهو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. والإحسان إلى الناس هو بذل النفع لهم والإحسان إليه. والإحسان هو ما رافق يوسف عليه السلام طوال حياته. ففي شبابه قال الله عنه ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وفي السجن قال له الفتيان إنا نراك من المحسنين. وعندما كان عزيزا قال له إخوته إنا نراك من المحسنين. والإحسان من أسباب تمكين يوسف عليه السلام. إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فكلما كنت من المحسنين كلما أحسن الله إليك.